Salam alaikum. Les bébés chameaux ne sont-ils pas mignons? Atukuboro. Bas able matukuboro. Les hommes t'aiment quoi? Ah oui. Ça, oh là là. Bas alam inta? T'as alam mini? Oui? Inta ismeke? Ismeke? Ismkom? مش حد عاوز يكلمني؟ كلوا عشان تكبروا. الله يبارك لكم. بسم الله ما شاء الله. دي ممكن والدتهم. دي ماما؟ قولولي دي ماما؟ اتكلموا معايا، انا جيت عشان اخاطركم. يلا انتم يعني فعلا لا بناتهم دبزين. ماله ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مدبزين مع بعض ليه كده؟ عايزة أخش وأساعده. سي بتيت اون بتيت كيرال كوم سا دو دامورو. تري سيرتينمون. معلش سلام، انت شكل جميل جدا. حلو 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 حلو. الجمال ده كله انت اشتريته منين؟ regardez les chameaux qui passent derrière moi. voilà. واحد واحد. ايوه بسم الله الرحمن الرحيم. جميل جدا. مفيش أحلى يعني من جو طبيعي. بياكلوا ده، يعمل زي لما باكل لبن كاش ماشي شوينجام.